ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده حلقة مقارنة اتعودنا عليها دايما بين البرامج اللي بنعمل لها شرح مفصل. حلقة النهارده مقارنة بين ون نوت اللي عملنا له حلقة شرح قبل كده وكانت الحلقة بتاعته من اكثر الحلقات مشاهدة، وبرنامج كولا نوت اللي عملنا له حلقة شرح مفصل من فترة، وبرضو من البرامج اللي انتوا طلبتوها وكانت من البرامج اللي انتوا متحمسين انكم تعرفوا عنها اكتر. برنامجين، واحد من شركة عريقة زي مايكروسوفت والتاني من شركة تعتبر لسه حديثة العهد ولكن عملت شغل كويس جدا في السوق. عشان كده هنعرف مع بعض مقارنة سريعة ما بينهم، ايه الحاجات اللي بيتميز بيها كل واحد. وبدون ما اطول عليكم، لو انت لسه مش مشترك يا ريت تشترك، فعل زر الجرس، تضغط لايك، ويلا بينا نشوف ايه الفرق بين البرنامجين. مبدئيا كده قبل ما ابتدي المقارنة، في لغط بيحصل دايما في حلقات المقارنه بين ناس كاتبه لي انت جاي على البرنامج ده جدا، انت جاي على ون نوت، انت جاي على نوتابيلتي، لا ده كذا احسن، ده كذا احسن. انا لما بعمل لك مقارنه انا بعمل لك توضيح لبعض النقط المميزه لكل برنامج. انا مش بقول لك ده حلو ولا ده وحش، كلها برامج كويسه. في برامج في ناس بتفضلها على برامج تانية. انا مش مهمتي هنا ان انا اقول لك ده وحش ده حلو، انا هنا بحكم خبرتي في التعامل مع برامج النوت المختلفه، فمن وجهه نظري انا كزكريا بقول لك ان هنا في نقط مميزه 1 2 3، وهنا نقط مميزه 1 2 3. لكن انا ما بقولكش انت تاخد ده وما تاخدش ده، احتياجاتك واستخداماتك هي اللي بتحدد انت محتاج لايه بالظبط. في ناس بتفضل نوتابيلتي جدا مع انه مدفوع، في ناس بتحب الون نوت جدا وهو مجاني، في ناس بتحب الكولا نوت، في ناس بتحب برامج تانية. انا مهمتي ان اوضح لك كل الامور بدون تحيز. انا لا اتحيز لاي برنامج، حتى لو ليا راي شخصي في برنامج معين ده بحتفظ بيه لنفسي، انا بس هنا مهمتي التوضيح فقط. فحبيت بس ارد على النقطه دي لان متكرره جدا في الكومنتات. فيا جماعه المقارنه هدفها التوضيح الاكتر وان اساعدك انك تاخد قرار انت محتاج ده ولا ده. طبعا برنامج ون نوت في حاله الشرح التفصيلي اللي عملناها كان عندنا بعض الملحوظات، زي منها مثلا اني لما اجي افتح ملف وورد بيتفتح شورت كات مش بيرضى يفتحه كملف اقدر اشتغل عليه. في كولا نوت ما بيفتحش اصلا ملفات وورد، ما بيقبلهاش بشكل او باخر حتى لو شورت كات، هو بس بيشغل بي دي اف. فالاتنين متساويين في النقطه دي. كولا نوت بيتفوق على ون نوت في ان عنده تمبلتس اكتر من الورق، تسطيرات مختلفة، خلينا نتكلم كده بلغة عامية، مربعات، نقط، اشكال مختلفة، في حاجات اصلا كمان غريبة جدا ما يعرفهاش غير اهل تخصصات معينة. في عندك مثلا كفرز مختلفة باشكال مختلفة افضل شوية من ون نوت. بالنسبه للاوديو ريكوردنج، وده سؤال كتير بيجيلي، الاوديو ريكوردنج في الاثنين تقريبا متساوي، بس ممكن يتفوق سنه بسيطه في الكولا نوت، ولكن اجمالا الاثنين زي بعض، الاثنين بيتعاملوا مع الفايلات بشكل متساوي، ولكن بفضلوا سنه في الكولا نوت. طبعا وان درايف بيعمل مزامنه مع منتجات مايكروسوفت والاوفيس، اما كولا نوت بيعمل مزامنه فقط مع الاي كلاود، الخدمات السحابيه بتاعت ابل. ده لغايه الوقت اللي انا بكلمكم فيه ده. الوان نوت بيتميز بخدمه اسمها الاميرسيف ريدر، وده ببساطه اي كلمه عندك يقدر ينطقها لك بصوت ست او راجل بسرعات مختلفه ويترجمها لك لو انت محتاج ان انت تستوضح بعض الكلمات عندك مش فاهمها بلغه انت مش عارفها. دي تبقى نقطه زي ادونز كده جوه البرنامج. اما في كولا نوت بيبقى في حاجه كده بس معموله از بيتا فيرجن، لسه ما اتثبتتش في البرنامج، انت تقدر ترانسليت اي كلمه عندك لاي لغه برضو انت عايزها. طبعا مزايا كولا نوت في حاجه اسمها الرولر، وده عباره عن مسطره بتقدر تحددها وبتظبط لك زوايا انجلز وممكن تظبط بيها تسطر او تحسب زوايا معينه. ده لو انت بترسم حاجه محتاجه تظبط الرسم بتاعك مظبوط بقياسات معينه بدل ما تستخدم منقله او مسطره في الورقه العاديه. انت هنا بتلاقي نفس الادوات دي موجوده عندك. هتلاقي عندك برضو جنب ادوات كتير جدا هتلاقي فيه علامه كاميرا كده او فيديو، ده معناه انك لو دوست عليها هيوديك على لينك على اليوتيوب فيديو توضيحي للاداه دي بتعمل ايه بشكل مفصل، ودي نقطه برضو حلوه جدا. وانا يعني كمان حبيتها اكتر من برامج كتير كانت عامله توتوريالز، لان ده بيبقى جنب كل اداه، مش محتاج ان انا اروح في مكان معين اسيرش وانا بستخدم الاداه، افتح اللينك واشوف انا عايز افهم الموضوع ده ايه. طبعا من مزايا برضو كولا نوت وموجوده في برامج كتير هي البوينتر، بيقدر يديك بوينتر باشكال مختلفه، ممكن مميز قوي في الحته دي، بيديك اشكال مختلفه جدا للبوينترز، افضل كمان من برامج كتير مميزه جدا، بتخلي الموضوع شكله شيق اكتر.
بالاضافه ان انت تقدر تستخدم الهايلايتر، وطبعا كل برامج فيها هايلايتر، ولكن في اوبشن انك تخلي الهايلايتر حتى لو انت استخدمت لون غامق مفترض انه يضغي على اللون الاساسي بتاع الخط، هو بيخلي الهايلايتر دايما بشكل معين او بدرجه معينه بحيث ان اللي تحته يفضل ظاهر وبشكل واضح، وبيخفف لك اللون اوتوماتيك بحيث ان كل الكلام يفضل ظاهر فوق الهايلايتر. من الخواص حلوه جدا في CollaNote هي الجستشرز او الايماءات او السوايبس، ودي بعض الاختصارات تقدر تعملها باستخدام الاصابع. انت بس عايز تعمل اندو ريدو، عايز تنفذ امر معين، كل الحاجات دي بتتم عن طريق اوبشنز بتقدر تعملها تفعيل، مثلا تعمل تاب دبل تاب، عايز تعمل حاجه معينه باستخدام الصباعين بثلاثه مع بعض، باستخدام صباع واحد، تقدر ترسم باستخدام الاصبع. ودي النسخه، ودي طبعا اوبشن موجود في الوان نوت وموجود في الكولانوت. طبعا وان نوت واجهه اوفيس متكامله فيها كل الاوبشنز، كل الحاجات اللي احنا متعودين عليها في الاوفيس، ما فيهوش حاجه مختلفه، ولكن هو مميز في الحته دي. اللي عايز يشتغل على حاجه زي الاوفيس بالظبط هو وان نوت، ملهوش منازع وملهوش منافس، وستيل الحاجات اللي تقدر تعملها على الاوفيس هو افضل برنامج بيقدم الموضوع ده، سواء من استخدام مثلا رسم جداول، ايكويشنز، الحاجات دي كلها هو الافضل من ناحيه الحاجات دي كلها. اما بالنسبه لكولانوت مثلا بيقدم لك ميزه زي ان انت تقدر ترسم كيرفز، زي مثلا الرسوم المهنيه، تقدر تعمل كيرف باشكال معينه وبشكل احترافي جدا وبيظهر بشكل متميز. مقارنتنا خلصت، في نقط اكيد كتير ممكن نقولها، ولكن انا اكتفيت بالنقط دي. ممكن مستقبلا لما يحصل ابديتس تانية ممكن نعمل مقارنة جديدة ونشوف ايه اللي زاد هنا وايه اللي زاد هنا. اكتبوا لي في التعليقات لو انتوا عايزين حلقات مقارنة تاني، اكتبوا لي في التعليقات لو انتوا عايزين اقتراحات لشرح برامج او لاي حاجة، اكتبوها لي في التعليقات، انا بشوف كل تعليقاتكم واشوفكم على خير الفيديو القادم.